في هذا الفيديو سوف نقوم بعمل تجربة حقيقية لطريقة تسخين الماء بشفرات الحلاقة وقابس كهربائي، ونتأكد من التجربة هل هي حقيقية أم أنها كذب. تجربة تسخين الماء بواسطة شبريز أو قابس كهربائي، وهذه شفرة الحلاقة، وهذين العودين سواء عودي ثقاب تشعيل النار أو عودي ثقاب يعني خاصين بتنظيف الأذن. عديد من الفيديوهات تزعم بأن هذه الفكرة فهي شغالة في تسخين الماء الذي يكون في الكأس، لكن في هذا الفيديو قررت أن أقوم بعمل تجربتها شخصيا وإياكم بالفيديو بتفصيل ممل دون تسريع الفيديو ولا أي شيء، لكي أثبت لكم فعلا بأن هذه الفكرة هل هي ناجحة يمكنكم الاعتماد عليها أم أنها مجرد خداع ولا تقوموا بإهدار وقتكم فيها. الأدوات التي يمكنكم استعمالها فيها هي بريز أو قابس كهربائي كيفما كان نوعه، الذي يمكنك أن تجده في مجموعة من الأجهزة الكهربائية الإلكترونية سواء ثلاجة، تلفاز، يعني حاسوب، يعني تقريبا أي جهاز كهربائي سوف تجد فيه مثل هذا القابس. تقوم بتقطيعه وسوف تحصل على 2 من الخيوط أحمر وأزرق. الآن نحتاج إلى 2 من شفرات الحلاقة. شفرات الحلاقة فهي الغنية يعني تعرف تستعمل في حلاقة يعني الوجه أو الذقن، فهي معروفة جدا ويمكنك أن تجد العديد منها. نحتاج إلى 2، ثم نحتاج إما إلى أعواد تنظيف الأذن أو أعواد الثقاب التي نستعملها في تشعيل النار الموقد. وبطبيعة الحال نحن بحاجة إلى كأس سوف نقوم بملئه بعد قليل. كيف نقوم بربط هذا البريز أو هذا القابس أو الفيش مع هذه القطع؟ فهي سهلة وبسيطة جدا. نقوم بالذهاب إلى البريز أو القابس، نقوم باختيار أحد أسلاك، مثلا أقوم باختيار الأزرق. إذا كيف أقوم بربط هذا البريز أو القابس مع هذه القطع؟ إذا بالنسبة لهذا البريز أو القابس أو الفيش لو قمنا بإدارته هكذا سوف كما قلت لكم سوف نجد فيه 2 من الخيوط. هذه 2 من الخيوط أو الأسلاك الكهربائية مباشرة نقوم بمحاولة ربطها مع هذه الشفرات الحلاقية، يعني كل سلك أقوم بربطه مع شفرة معينة بهذا الشكل. يعني السلك الأزرق أقوم بربطه مثلا مع شفرة، والسلك الآخر أقوم بربطه مع شفرة أخرى بهذه البساطة فقط بهذا الشكل. إذن أقوم باختيار الأزرق هو الأول. لاحظوا هذه هي شفرة الحلاقة، أقوم بإدخاله من هذا الثقب من هنا بهذا الشكل، ثم أقوم بربطه جيدا بهذا الشكل. كما تلاحظون قمنا بربط الشفرة الأولى مع السلك الأول، والآن ننتقل إلى الشفرة الثانية، نقوم بربطها مع السلك الثاني بهذا الشكل كذلك. كما ترون الآن قمت بربط الشفرتين مع الأسلاك بهذا الشكل. الآن نقوم بتركيب هذه الأعواد. ببساطة نأخذ عود واحد من هذه الأعواد، لاحظوا معي هذا هو عود تنظيف الأذن وهذه هي الشفرة. إذا ماذا سوف أفعل؟ أقوم بإدخاله من المنطقة المتسعة الكبيرة وأقوم بسحبه إلى المنطقة الضيقة. أقوم بإدخاله، دخلت هنا، ثم أقوم بسحبه إلى المنطقة الضيقة بهذا الشكل. كما تلاحظون لقد أصبح ملتصق الآن، كما تلاحظون لقد التصق. نفس الطريقة أقوم بعملها مع الشفرة الثانية. إذا أقوم بإدخاله من المنطقة الكبيرة أو المتسعة، ثم أقوم بسحبها إلى الخلف. كما تلاحظون لقد التصق. إذا كما ترون الآن نقوم بجلب عود الأذن الثاني ونقوم بعمل له نفس الطريقة. أقوم بإدخاله من هنا، ثم أقوم بسحبه إلى الأمام، وكذلك هنا نفس الطريقة أقوم بإدخاله من المنطقة الكبيرة وأسحبه إلى الخلف هكذا. الآن قمنا بعملها وهي الآن جاهزة بهذه. كما تلاحظون فقد أصبحت جاهزة الآن. إذا مرة أخرى هو شكلها. أقوم بإحضار هذا الكأس الزجاجي، أقوم بملئه بالماء وأقوم بعمل التجربة. إذا كما ترون هذا هو الكأس، قمنا بملئه بالماء. الآن أقوم بإدخال هذه القطعة التي قمنا بصناعتها داخل كأس الماء. كما ترون قمت بطي الخيط الأزرق فقط لكي أجعلها تدخل بشكل طولي وليس بشكل عرضي. إذا مباشرة أقوم بإدخالها في الكأس. لاحظوا، إذا لاحظوا معي
إذا كما ترون فهي أصبحت جاهزة، ومباشرة نقوم إحضار القابس الكهربائي. إذا كما تلاحظون جميع المكونات متوفرة لدينا، لكننا قمنا بإضافة ساعة أو مؤقت يعطينا كم من الوقت سوف يستغرق هذا الكاس لكي يسخن باستعمال هذا السخان المشهور والذي يقوم بصناعته الجميع. إذا كما تلاحظون فالقابس الكهربائي أو لارونج أو الموزع فيه الكهربائي في وضع التشغيل. كذلك لدينا السخان فهو داخل كأس الماء الذي هو أصلا مملوء بالماء، والسخان بداخله. إذا نحسب حتى 3 ونقوم بتشغيل 1 2 3، ونقوم بالضغط على المؤقت ونشاهد.
وكما تلاحظون أصدقائي الآن فالماء أصبح يغلي أو في مرحلة الغليان. الآن إذا لاحظنا في الوقت نرى 9 دقائق. سنقوم بتوقيف الوقت. لاحظوا كمية الوقت 9 دقائق ونصف. الآن أقوم بإزالة القابس أو البريز. كما تلاحظون أقوم بإزالة أو إخراج السخان. لاحظوا شكله أصدقائي كيف أصبح شكله. تقريبا فهو سليم كما كان في المرة الأولى، لم يقع له أي مكروه كما تلاحظون. يعني أعتقد أن الفكرة جيدة نوعا ما. إذا كما رأيتم فالماء وصل إلى مرحلة الغليان في مدة 10 دقائق. 10 دقائق فقط كأس من الماء. بينما لو كان يعني لديك أكثر من 4 لترات من الماء وتريد تسخينها في مدة وجيزة فسوف تستغرق مدة طويلة لكي يسخن الماء. المهم ما استنتجناه في هذا الفيديو هو أن هذه الفكرة فعلا ناجحة لتسخين الماء، لكنها لو أردتها في استعمال شخصي وفي وقت وجيز، تريد مثلا الاستحمام، ملء سطل ذو 5 لترات أو ما شابه ذلك، فسوف تستغرق معك مدة طويلة جدا لكي يسخن الماء. هذا كل ما في الأمر. وبالتالي تلك الفيديوهات التي نراها في المواقع التي تسخن الماء باستعمال هذه الطريقة في أقل من دقيقة، يظهر لك الفيديو أن يسخن الماء بهذه الطريقة في أقل من دقيقة أو دقيقتين، فتلك الفكرة فهي خاطئة وفقط مفبركة يقومون بتسريع الفيديو. لكن الحقيقة كما رأيتم بالتوقيت وبكل شيء التجربة أمامكم. إذا أعجبكم الفيديو أصدقائي رجاء قوموا بدعمنا بعمل إعجاب، اشتركوا في القناة، فعلوا الجرس لتوصلوا دائما بأحدث الفيديوهات.